شوف شوف مفيش متداول على كوكب الارض اللي احنا عايشين فيه ده، على كوكب الارض، تمام، هيعرف يعمل لك وصف للماركت شمعة بشمعة على ال1 minute تايم فريم زي ما انا بعمله دلوقتي. مستحيل، مش موجود، مش موجود. فاضل اقل من دقيقة على الاف او ام سي. خليني اغير لون الجبل اللي موجود هنا. طبعا السيل سايد ده اللي كنت اتكلمت عنه واوريدي السعر اخده، لذلك السيل سايد اللي حاليا موجود عندي هو السيل سايد اللي موجود هنا. مرة سمعتك تقول الحركة تبدأ بعد الخبر بربع ساعة أو نص ساعة. بالظبط، بالظبط. فاضل أقل من 5 ثواني. فين الأخ بتاع صفقة الخبر ده؟ تثبيت يعني المفروض إيه؟ المفروض نشوف السعر بيديكلاين أو بينزل للأسفل، صح؟ طبعا الحركة دي آه دي مش حركة خبر الفايدة. يعني الحركة بتاعت أخبار الفايدة دايما دايما بيكون فيها فولاتيليتي وبيكون فيها اجريسيف موف وقوية جدا. فالحركة هنا مش هي دي الحركة اللي أنا عايز أشوفها. ليه للأسفل يهمني، ليه للأسفل يهمني المؤتمر والمدى القصير على الأقل. كل الأخبار دي ملهاش أي علاقة ولا أي لازمة بحركة الشرطة، ده للمعلومة يعني. خليني أعمل لكم زوم. هيفرق في ايه تثبيت الفايدة على الدولار بعد فترة او على المدى او ملوش اي علاقة برضو. طبعا بناء على الحاجة اللي انا شايفها قدامي دي، فده بيدل ان لسه الحركة القوية المفروض هتبدأ الساعة 8:30 وهي فترة الاجتماع. طيب بالنسبة لخبر الفايدة او اي خبر، انا هتكلم ان جنرال في الاخبار، تمام. النهارده خليني اسال سؤال كده للناس اللي موجوده في الكومنتس. هل انا اعرف نتيجه الخبر من قبل ما تطلع؟ خلينا نشوف الاجابه بتاعت الناس.
هل انا قلت لك انا اعرف نتيجة الخبر ايه؟ لا. تمام. انا ما اعرفش نتيجة الاخبار، لذلك دي حاجة خارج نطاق توقعاتي وخارج ايدي، ما اقدرش اتحكم فيها، صح؟ لكن اللي في ايدي هو ان انا احدد المستويات اللي موجودة هنا، زي المستويات دي الباي سايد اللي موجود هنا، الانفرجن فير فالي جاب اللي موجود على فريم الساعه باي ديفينيشن. اي شيء خارج نطاق ايدي انا مش بتعب ولا ان انا افكر ان انا احاول اعرفه، لان مهما كان نتيجه الخبر بالتثبيت برفع الفايده بتخفيض الفايده، الشرط هيعمل الشيء اللي هو لازم يعمله. طب ايه هو الشيء اللي بيعمله الشرط في الاساس؟ ايه الشيء اللي بيتحرك عشان الشرط؟ بكل بساطه الشرط بيتحرك من منظور او من مفهوم الكفاءة النسبية. تمام. منظور الكفاءة النسبية وهو معناه ان السعر دايما بيتحرك عشان يلاقي نوع من انواع السيولة او الليكويديتي اللي هي المستويات دي بالظبط. يا اما بيتحرك عشان يملي او يسد الفراغات اللي موجودة في الشرط من حيث الكفاءة، زي على 1 اور تايم فريم دي inefficiency fair value gap، السعر صعد للاعلى نزل كسرها للاسفل، اذا هنا انا عندي inefficiency موجوده هنا. لذلك الانفشنسي اللي موجوده هنا دي بالنسبه لي مهمه جدا جدا في الحركه. دي الحاجات اللي انا ببص عليها في الشرط. لذلك منظور تثبيت الفايده خفض الفايده بالنسبه للان اف بي ايجابي سلبي للدولار، كل الحاجات دي ما تهمنيش، لان الحاجات دي بتكون عباره عن سموك سكرين او بتكون حاجه بيبرروا بيها الحركه. بيقول لك السعر اتحرك للاعلى عشان السعر كان ايجابي للدولار، او الذهب اتحرك للاسفل عشان الخبر طلع ايجابي للدولار، والعكس صحيح. هل ده شيء منطقي؟ لا. ليه؟ لان النهارده تم تثبيت الفايده. طيب في تثبيت الفايده بنشوف ايه؟ بنشوف السعر بيتحرك بشكل شرب للاسفل. طب السعر عمل ايه هنا؟ السعر صعد للاعلى، ليكويد باي سايد ليكويديتي ايه اللي موجود هنا. لذلك الاخبار كلها ملهاش اي علاقه خالص غير ان هي بتسرع فولاتيليتي انجكشن، بتضخ سيوله داخل الماركت. ليه بتضخ سيوله داخل الماركت؟ هقول لك انا. ايه هي وظيفه ضخ السيوله؟ السيوله دي عباره عن انجكشن او حقنه. الحقنه دي لما بتتضرب في الماركت بيكون نشيط، بيتحرك ناحيه السيوله. طب يعني ايه سيوله؟ سيوله يعني فلوس باي ديفينيشن. الحركه اللي موجوده هنا في نيويورك كلها حركات بلش. ثق تماما اي مستويات زي المستوى اللي موجود هنا، المستوى ده، المستوى ده، المستوى ده، كل الحاجات دي فوقيها ليكويد او فوقيها سيوله. عرفت منين؟ هل انا بخمن؟ ثق تماما اي مستوى انا بشير اليه هو عباره عن فلوس، هنا فلوس، هنا فلوس، هنا فلوس، هنا فلوس. تمام. اي حد بايع من هنا طبيعي الستوب لوس بتاعه هيكون هنا، صح؟ صح. في نفس التوقيت الكلام ده مهم، في نفس التوقيت في ناس اكيد بنسبه 100% شاريه من المستويات دي، شاريه من المستويات دي، شاريه من المستويات دي، شاريه من المستويات دي. الناس دي لو شاريه هتحط الفلوس بتاعتها فين؟ او هتحط التيك بروفيت بتاعها فين؟ هتحط التيك بروفيت بتاعها فوق القمم اللي موجوده هنا. لذلك نجاحك في التريدنج يعتمد في الاول وفي الاخير على معرفتك الماركت هيتحرك فين. نجاحك في التريدنج لا يقيم تماما بالفلوس، لان الفلوس عمرها ما كانت نتيجه، او ان الفلوس دي عمرها ما كانت شطاره. لكن نجاحك في التريدنج دايما بيكون بناء على معرفتك الماركت هيتحرك فين، ليه هيروح هنا، وازاي هيروح هنا. فهمتوني؟ لذلك مفيش حاجه اسمها الماركت بيتحرك او الاخبار هي اللي بتحرك الشرط، لا. الاخبار دي بتحرك الماركت بشكل سريع عشان يعمل تريجر او يعمل ضخ للاوامر. اي ستوب لوس موجود هنا هو اوريدي بسبب الخبر السعر ضرب له الستوب لوس. اي حد حاطط تيك بروفيت برضه هنا السعر عمل له تريجر عشان الخبر. فهمتوني؟ لذلك الخبر هو عباره عن فولاتيليتي انجكشن بيتم ضخها في الماركت عشان الماركت يبتدي يفعل كل الاوامر اللي موجوده في الشرط. لذلك وظيفتك كتريدر انك تعرف الشرط هيتحرك فين بناء على الاوامر اللي موجوده على الشرط.
هل الناس فاهمه الكلام اللي انا بقوله ولا الكلام اللي انا بقوله معقد؟ الناس فاهمه انا بتكلم في ايه؟ واضح ان الناس مش فاهمه. خلينا نشوف الذهب عمل ايه. الله يخليك يا كيرو، ميرسي. السيل سايد ده هيكون درو اون ليكويديتي لحركه السعر. طبعا هي دي الفكره بتاعت خبر الفيدرالي. اتوقع الناس دلوقتي فهمت ليه الماركت مش بيتحرك بشكل فيه فولاتيليتي، لان هي اوريدي الحركه اللي المفروض كانت تحصل اثناء الخبر الفيدرالي هي اوريدي الحركه اللي حصلت قدامنا دي. فهي دي الحركه اللي بتخلي دايما الشرط يتحرك بالتصرف ده او بالشكل ده اثناء صدور خبر الفايده. الجاب دي مهمه. لاحظ السعر اثناء الخبر صعد للاعلى، كون لي سوينج هاي، عمل درفتنج للاسفل داخل الفوليوم امبالانس اللي موجود هنا. السعر صعد للاعلى، خد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود من هنا، والسعر ابتدى يعمل ديكلاين للاسفل. اول ما السعر عمل ديكلاين بالشكل اللي انت شايفه ده، حول لي الشمعه اللي موجوده هنا لبريش بريكر هنا. مجرد ما السعر اغلق تحتيها، السعر حول لي الثلاث شموع دول لبريكر. السعر اغلق هنا، فتح اتريد للاسفل، اتريد للاعلى، ونزل بالشكل اللي انت شايفه ده. الجاب دي سيل سايد بولش فير فاليو جاب، بريش فير فاليو جاب، سيل سايد بولش فير فاليو جاب. اتفضلي يا اكرام.
دلوقتي السعر فوقه على طول منطقة سيولة. اهتم بمين اكتر؟ هو الفكرة مش تهتم بمين او تسيب مين، هو الفكرة انت بتبص على المايكرو ستراكشر، ودي الفكرة اللي انا بتكلم فيه هنا. ده مايكرو ستراكشر. يعني ايه مايكرو ستراكشر؟ يعني هو الاستراكشر في الاساس هو القمة للقاع اللي موجود هنا. انا فقط بصيت على الرينج ده من السعر، دي بس اللي انا بصيت فيها من السعر، من المنطقه او ال الزون اللي انا شايفها قدامي. انا بتكلم السعر هنا عمل ايه خلال المنطقه اللي موجوده هنا. السعر ليكويد باي سايد ليكويديتي، السعر حول لي الشمعه دي لبريكر زي ما انت شايف كده. السعر سايب لي ماينور سيل سايد ليكويديتي كدرو اون ليكويديتي، عشان هنا كمان في فير فاليو جاب ايجابيه. فده اسمه اللي انا بتكلم عليه، ده اسمه المايكرو ستراكشر، مش الماركت ستراكشر ان جنرال او الماركت ستراكشر بالشكل الاساسي، لان الشكل الاساسي انا اوريدي اتكلمت عنه. يعني ايه؟ يعني الحاجات اللي موجوده هنا دي بالنسبه لي عباره عن مايكرو سكال او اتش اف تي، هاي فريكونسي تريدنج، اللي هي التريدز اللي بتكون بسمول ستوب لوسز او ستوب لوس صغير جدا، والاهداف كمان بتكون مش بعيده. يعني من الشمعه اللي موجوده هنا، ده الطبيعي بيكون الهدف بيكون 30 نقطة، السعر بيكون الستوب عند القمة الإغلاق بتاعت الشمعة اللي موجودة هنا. الإغلاق ده والسيل سايد بالظبط كده، ده اسمه مايكرو سكالب أو اتش اف تي، هاي فريكونسي تريدنج. ازاي الشرط بيتحرك؟ بناء على المايكرو ستراكشر. دي كلها حاجات اقدر استفيد بيها داخل نطاق اليوم. لذلك انا بتكلم في دايما في فكره ان انت لو مش عارف السعر هيروح فين، انت مش هيهمك اي حاجه بالنسبه للسعر، لان في الاول وفي الاخر التريدنج بالنسبه لك مش هيكون مفهوم. هتحس الماركت بيتحرك بشكل انت مش فاهمه، الماركت بيعمل كده ليه، بيتحرك كده ازاي، السعر ليه ساب القمه دي، وهكذا. لذلك هي الفكره مش فكره ان انت بتتكلم على ماركت ستراكشر كبير. انا ممكن اصغر السمول ماركت ستراكشر واتكلم عنه او اتريد بيه، وهي دي الفكره اللي انا اتكلمت عنها. ازاي اقدر اتريد كل ساعه، هو دي الحاجات اللي انا بعملها. قمه 48، ايه 48 دي؟ ايه بقى الحاجات اللي بتحصل اثناء خبر الاف او ام سي؟ طبعا عشان الناس اللي مش فاهمه، دي بلاش فير فاليو جاب. دايما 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 في اخبار زي الاف او ام سي، الان اف بي، البي بي اي، سي بي اي، كل الاخبار الثلاث نجوم او الهاي امباكت، الهاي امباكت نيوز ايفنتس، دايما بتلاقي السعر دي. طبعا الحاجه اللي انا ما بحبهاش ان انا اشوف السعر يغلق فوق الجاب اللي موجود كده. لو انا في لو ريزيستنس، طبعا ده هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، لو انا في لو ريزيستنس ليكويديتي ران وشفت السعر بيغلق فوق الجاب اللي موجوده، بالنسبه لي ده في لو ريزيستنس ليكويديتي ران، انا بدي للسعر شمعه واحده عشان ينزل بشكل اجريسيف، ولو ان اللي حصل ده غير مسموح. لكن في الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران وفي الاسابيع اللي بيكون فيها اخبار، هي دي الحاجات اللي انت بتشوفها ان دي بلاش فير جاب. انا متاكد 100% ان السعر هينزل للسايد اللي موجود هنا. السعر اغلق فوق الجاب، تريد للبرش بريكر وكمل هبوط للاسفل استهدافا للسيوله اللي موجوده هنا، استهدافا للجاب اللي موجوده هنا. دي حاجات بالنسبه لي انا غير مسموح بيها، حاجات انا ما احبش اشوفها في حركه السعر. ليه؟ لان لازم الجاب، في بعض الجابات هتلاقيني بقول لك انا عايز اشوف الجاب دي فاضيه، انا عايز اشوف السعر من هنا يديني ديسبليسمنت. فالفكره بتاعت ان انا اشوف السعر يغلق فوق الجاب دي انا بعرفها امتى؟ دي بعرفها امتى؟ لما يكون عندي اسبوع فيه اخبار، اسبوع فيه هاي ريزيستنس ليكويديتي ران.
في الاسابيع اللي بيبقى فيها هاي ريزيستنس ليكويديتي ران دايما السعر بيميل ان هو يعبي الجاب بالكامل، وده شيء مش مستحب بالنسبه لي. لكن الشيء ده بيكون بالنسبه لي سكيري، او بيكون مخيف، او بيكون بيأثر على قراراتي وانا موجود في الماركت. لذلك في الاحيان دي انا دايما بتلاشى ان انا احط نفسي في الكونديشن ده. ليه؟ لان الكونديشن ده بيخليني افكر مره واثنين وثلاثه. لكن حاجه زي كده وانا بتريد اثناء خبر الان اف بي، فحاجه زي كده انا متفاهم كويس الشيء اللي بيعمله الماركت ده. ليه؟ لان الستوب طبيعي هيبقى فوق الكلوزنج برايس هنا، فوق الشمعه اللي موجوده هنا. فاحنا بعيد جدا عن الشمعه اللي موجوده هنا. انا عندي شمعه 2 3 كل ده الانتاير بريكر، دي الموست سنسيتيف كاندل. عندي الاوردر بلوك اللي موجود هنا. السعر مستحيل يغلق فوق ال 50% لو انت فعلا محدد الاتجاه صح. طيب لاحظ السعر هنا مش اغلق تحت البريكر، وانس ان السعر صعد للبريكر مره تانية زي ما عمل هنا. هل السعر قدر يتخطى ال 50% من الشمعة اللي موجوده هنا؟ لا. وبالتالي ده بيقول لي بشكل دايركت ان احنا ماشيين في الاتجاه الصح للماركت. اللي حصل ده بالنسبه لي ما عنديش معاه اي مشكله، ولكن السيل التريد دي فاليد. هي دي الحاجات اللي انا بعمل بيها كلاسيفيكيشن للماركت. امتى اقفل التريد مانيوالي، امتى اسيب التريد، ايه الحاجات اللي تخوفني، ايه الحاجات اللي ما تخوفنيش. حاجه زي كده لو حصلت في يوم غير النهارده لا تكون مقلقه بالنسبه لي، لكن لو حصلت النهارده انا اي ام فاين. ده بالنسبه لي عادي، لان انا عارف كويس ان انا بتريد في كونديشن الماركت فيه مش افضل شيء، الماركت فيه مش احسن شيء. لذلك ده اللي انا هشوفه في الماركت. فهمتوني؟ لكن السعر اتحرك للسيل سايد اللي موجود هنا، الجاب اللي موجوده هنا. خليني اشوف الكومنتس دلوقتي. ليه ما حدش 48؟ خلاص انا جاوبت على ده، على فريم الدقيقه في نيويورك، لان انا بهتم بالكرنت ماركت كونديشن ده يا جماعه. ده اللي بيحصل اثناء الحركه لايف، ده الكرنت برايس اكشن. تمام؟ فانا مهتم باللي قدامي، انا مهتم بالماركت هيعمل ايه دلوقتي قدامي. كل اللي فات ده ما يهمنيش. كل اللي فات ده يا اما انا هستخدمه حركه يعتمد عليها السعر، يا اما هستخدمه كتارجتس، استهدافات لحركه السعر. فهمتوني؟ لاحظ السعر اغلق هنا تحت الجاب، ولكن الاغلاق ده بالنسبه لي مش حلو. ده كان الاغلاق ده قوي جدا، ده الاغلاق المفضل بالنسبه لي. ده بالنسبه لي اغلاق ضعيف، لذلك ممكن نشوف السعر بيصعد يغلق مره تانية، وده اللي انا ما احبش اشوفه. من هنا احنا معانا القاع اللي موجود هنا، السيل سايد اللي موجود هنا. دي الحاجة الوحيدة اللي مستحيل اقدر احكم عليها يا اكرام. دي حاجة انت تقدري تحكمي عليها وما تخليش حد يحكم عليكي فيها. دايما خليكي انت اللي قولي ازاي. بمعنى ان الاغلاق ده بالنسبة لي، تعال الاغلاق ده سلبي بالنسبة لي. هل انا اعتمد عليه في تريد؟ لا، ما اعتمدش عليه في تريد. ليه؟ لان الماركت موفر لي معلومات ضعيفة. هل الاغلاق ده ينفي السلبيه؟ لا بالعكس، الاغلاق ده سلبي، ولسه بيقول ان السعر ياخد القاعده وياخد القاعده. لكن امتى انا اعتمد على ده وامتى ما اعتمدش على ده؟ هنا انا ما اعتمدش عليه. ليه؟ لان انا عارف ان انا هنا في اخبار، الاخبار بتكون ليها تاثير على الماركت كونديشن. فلذلك ممكن تلاقي السعر بيغلق تحت الجاب مره تانية زي ما حصل هنا ويصعد للاعلى، على عكس الاغلاق ده. الاغلاق ده شرب واضح.
اي حد هتساله على الاغلاق ده، الاغلاق ده سلبي بجداره. لذلك في حاجات انا بطالب الماركت ان هو يديني معلومات، محتاج اعرف الماركت هيعمل ايه بشكل فعلا يعرفني. لذلك انا دايما بحاول اطلع بره حته التخمينات التوقعات. انا هنا مش بخمن، انا هنا مش بتوقع، انا هنا بستنى الماركت يعمل واحد اتنين تلاته خلاص. زي هنا قمه، قاع، قمه اعلى، بريكر، حاجات فيري كلير. ما ترددتش ثانيه ان انا اقول لك ان السعر هنا اغلق تحت البريكر، هيستهدف ده، هيستهدف الجاب. ايزي، ايزي، سهله. وده تصنيف الهاي بروبابيليتي كونديشن، على عكس اللو بروبابيليتي كونديشن. اللو بروبابيليتي كونديشن او الظروف الاضعف احتماليه ان انت تشوف السعر زي ما انت عملتي كده، زي ما انت سالتيني في الكومنتس. انت هنا السعر سايب لي باي سايد ليكويديتي، ليه السعر ما يروحلوش؟ طب لو ده هنا والسيل سايد هنا، مين اهم اكتر؟ لو انت بتقول ده وانت بتتريد، افهم كويس خالص انك انت التريد دي لو بروبابيلتي او اقل احتماليه، او ما ينفعش خاطر بيها فلوس حقيقيه التريدها ديمو. مفيش اي مشكله انك تتريد ديمو، لكن المشكله بتحصل فين؟ لو خسرت فلوس. انا عارف ان هي 50%، دخلت ليه عملت كده؟ طب خلاص خليني ادور على تريد تاني. تيجي تدخل ده السعر هنا حول لك جاب دي الانفرجن، اذا السعر هيتحرك للباي سايد اللي موجود هنا. تقوم عامل كده وداخل تريد بشكل ايجابي، تلاقي السعر نزل بالشكل ده، ضرب لك ستوب. تبقى انت قاعد هتتجنن. ما هي دي الفكره. لذلك لازم تكون حريص جدا امتى تاخد القرار، ليه تاخد القرار، ازاي تاخد القرار. دي كلها حاجات هتيجي من خلال فكره ان انت تقعد زي ما انا قاعد معاك دلوقتي. فكره انك تتخلى انك تعمل فلوس، لان الفلوس دي زي يعني الكلمه دي انا اتوقع ان انا مفيش غيري بيقولها هنا، ان الفلوس دي اخر شيء واركن الفلوس دي اخر حاجه. لان انا كل الناس اتوقع خش صفقات، خش جروب توصيات، تعالى اعمل كذا، تعالى سوي كذا، اشتري حساب ممول، اشحن حساب ب $100 وجرب. بنجرب ايه؟ هو الفلوس احنا بنجرب في الفلوس؟ هو ده مكان تجرب فيه. لذلك الشخص اللي عنده منتاليتي ان هو بياخد الحركه بتاعت السعر او تحركات الفلوس او الاسعار تتحرك عليه وتعكس عليه بشكل كبير لدرجه ان هي تلكوت حسابه، وشايف ان ده عادي، يعني شايف ان ده مش مشكله، فده اتوقع يعني مش هيستمر اصلا في الاسواق الماليه. وصل لك كلامي؟ هو ده اللي انا بقول لك عليه، ان الاغلاق ده على قد ما هو سلبي، لكن الاغلاق ده ضعيف، ما استخدموش. طبعا ناس كتير تشوف ده ريتست مره، التانية عمل شمع الدوجي، يلا بينا. ايه اللي حصل؟ السعر صعد بقوه للاعلى، اغلق. فاضل تقريبا 3 دقايق وهنشوف حركه قويه جدا في الماركت، حركه عنيفه جدا في الماركت. لاحظ السعر بيتريد للجاب اللي موجوده هنا. شوف لو السعر قدر ينزل ياخد القاع اللي موجود هنا، يعني اشوف ان السعر هيدينا فرصه انه يصعد للاعلى، خصوصا ان الباي سايد ليكويديتي اللي اتاخد ده انتوا عارفين ان ده مش ده السيوله ان اللي انا اقدر اعتمد واقول ان فعلا السعر هنا خد السيوله. ده مش السعر كده ما خدليش سيوله. لذلك الهاي ده كده كده هيتضرب تاني، هيتضرب تاني النهارده. الهاي ده هيتضرب تاني، لكن اللي انا احب اشوفه بناء على النجمه بتاعتي، ان انا اشوف السعر يكون القاع اليومي تحت القاع اللي موجود هنا، اشوف السعر ينزل يكون القاع اليومي
تحت القاعدة، ونشوف بعد كده اليوم كله في الأخبار ماشي بشكل بولش، استهدافا للجاب اللي موجودة فوق، اللي هي على ال1 اتش الجاب دي. دكتور، البريكر اللي حصل حاليا يحدد الأجسام فقط أم الشمعة كاملة؟ البريكر يتحدد زي ما أنا متحدد بالظبط، أنا محدد الشمعة كاملة، مفيش حاجة اسمها حدد أجسام بس. في أوقات معينة بحدد الشمعة كاملة، وفي أوقات معينة لا بحدد الجسم فقط. لكن في الانستنس أو في الكيس أو في الحالة اللي قدامي دلوقتي الشمعة كاملة بتتحدد. السعر حاليا بيتم تداوله داخل نطاق الجاب السلبية. خليني أوضحها لك. شايف الجاب السلبية اللي موجودة هنا؟ السعر بيتم تداوله داخل نطاق الجاب اللي موجودة هنا. خلينا نشوف الماركت هيتحرك ازاي. طبعا الإغلاق اللي هنا ده إغلاق بريش أو إغلاق سلبي. ادوني ثانية واحدة. سامعني كويس؟ يعني الشيء المفضل بالنسبة لي دلوقتي ان انا اشوف الماركت يبتدي يتحرك بشكل شارب، بشكل فيه ديسبيسمنت الى الاسفل. القاعين اللي موجودين هنا، القاع اللي موجود هنا. مفيش داعي لان السعر يرجع للجاب اللي موجوده هنا ويستخدمها كانفرجن. ده بالنسبه لي اللي انا عايز اشوفه، مش عايز اشوف السعر يرجع للجاب اللي موجوده هنا، او ده شيء مفضل بالنسبه لي ان انا ما اشوفش السعر يرجع للجاب دي، واشوف السعر يبتدي يعمل دريفتنج للاسفل اتجاه السلسله ليكويديتي اللي موجود هنا. هل هيبقى في مشكله لو السعر رجع للجاب واستخدمها كانفرجن؟ اكيد مفيش مشكله. لكن انا بتكلم لو انا عايز اعمل انديكيشن امتى
احدد ان السعر خلاص فيري ويك، السعر ضعيف جدا، لما الاقي السعر بيسيب البي دي اري من غير ما يرجع له مره تانية. فهمتوني؟ لان الحته دي مهمه جدا. شوف شوف، مفيش متداول على كوكب الارض اللي احنا عايشين فيه ده، على كوكب الارض، تمام، هيعرف يعمل لك وصف للماركت شمعة بشمعة على ال1 مينت تايم فريم زي ما انا بعمله دلوقتي. مستحيل، مش موجود، مش موجود. يلا هاتوا، يلا يلا نفتح لايف ويحط الليفلز بتاعته ويتريد قدامي لايف. يلا اعتقد ان ده فير. مفيش حد. خليني اوضح الجاب اللي موجوده هنا، مهمه جدا لحركه السعر. الهاي للهاي ده باي سايد ليكويديتي. سجلها له وابعتها له. هقولها لك تاني، مفيش حد على كوكب الارض، يلا مستنيك تسجل، قول لي انا هسجل. يلا قول لي ان انت مسجل، ابعت له الفيديو وخليه يجي يتريد لايف ونشوف. يلا ها، جاهز؟ مفيش حد على كوكب الارض هيعرف يعمل ديتكت لحركة السعر على ال1 مينت كاندل باي كاندل زي ما انا بعمل. ولو بيعرف يعمل ده خليه يجي لايف على الماركت ويفتح تريد لايف على الماركت ويعمل تحديد للليفلز بتاعته على الماركت ويتريد بناء على الكلام اللي هو بيقوله. اتس ايزي سيمبل، نقطة ومن اول السطر. تمام؟
هل الذهب هينزل بعد تثبيت الفايدة؟ خلينا نشوف. لاحظ الحركة بتاعت الكونديشن بتاعت الماركت بتاعت الذهب. ده اللي انا اتكلمت عليه. لاحظ السعر نزل، خد القاع اللي موجود هنا، رجع للجاب اللي موجودة هنا مرة تانية، السعر ابتدى يعمل ديكلاين للأسفل. حاليا الجاب اللي موجودة هنا لازم تثبت قدرتها في الحركة للماركت. يعني شكل في ناس زعلانة. طيب خليني اشوف هل الماركت هيقدر يصعد للاعلى، يغلق فوق الجاب اللي موجوده هنا. لازم الجاب اللي موجوده هنا تثبت ان هي الماركت هيتعامل معاها في البولش كونديشن. يعني الجاب اللي موجوده هنا من نوع الجابات اللي ما اقدرش استخدمها دايركت كانفرجن فير فاليو جاب. خليني اقول لك بالشكل ده عشان انا عارف الناس بتتكلم او عارفه شكل الانفرجن فير فاليو جاب بتتكون ازاي، لكن الجاب دي مختلفه. لذلك خلينا نشوف. لاحظ ان نطاق الحركه برضو ضيق، يعني نطاق الحركه ده مش كبير، ومش ده اللي احنا بنشوفه دايما في في الاف او ام سي. خبر الاف او ام سي دايما بيكون فيه انطلاقات قويه، انطلاقات سريعه، بنشوف فيه ديسبيسمنت على عكس اللي احنا شايفينه هنا. طيب ده راجع لايه؟ ده راجع بكل بساطه لو فتحت الديلي تايم فريم، ده الشكل اللي انت هتشوفه. احنا ماشيين هنا في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران. لذلك انا كان في مخيلتي، وده الشيء اللي انا رسمه، ان انا اشوف السعر يطلع من الكونسوليديشن ده او من الرينج ده النهارده. لو الماركت ما عملش ده فده مشكله كبيره. ده معناه ان احنا هنستمر في الكونسوليديشن اللي موجود هنا. ما تنساش احنا هنا كام شهر، شوف كام شهر احنا هنا. طبعا ده فريم يومي، لنا كام شهر هنا السعر ماشي في كونسوليديشن. فهي دي الفكره.
شباب كل حاجة باينة تمام ولا في مشكلة في الشاشة أو في مشكلة في الصوت بيقطع؟ كل حاجة تمام. طيب. وعليكم السلام. عايز اقول لكم ده اسوأ ماركت كونديشن انا شفته بالمعنى الحرفي. آه من 6 سنين. انا بتداول ليا 6 سنين. انا عمري ما شفت الديلي شارت او الفريم اليومي على الناسداك بالشكل اللي انت شايفه ده. ليا 6 سنين بتداول. عمري ما شفت الكونسوليديشن اللي حاصل هنا بالشكل ده شفته في اي حته. حقيقي 6 سنين. الله يخليك يا سمسم وانت طيب. وانت بخير الله يخليك. طبعا كل ده راجع للاحداث الجيوسياسيه الغير متوقعه. يعني كلنا بنشوف في الاحداث الجيوسياسيه الماركت بيتحرك بشكل عدواني، بشكل سريع جدا جدا جدا، بشكل فيه فولاتيليتي عاليه جدا. دي الحاجه اللي احنا ما شفناهاش بتحصل. الماركت ماشي في هولدنج باترن على الفيرمات الكبيره، وبالتالي ده بيصعب عليك الحركه اصلا في الفيرمات الصغيره. يعني على ال4 ساعات انا يعني الله يكون في عونه اللي بيتداول على ال4 ساعات في الكونديشن ده بجد. يعني كونديشن زي كده تفكر تشتري ولا تبيع؟ طب كونديشن زي ده، يعني كونديشن زي ده باين. كونديشن زي ده لو واحد مستثمر او لارج انفستور بيفكر ان هو يعني ياخد تريد، هل تتوقع ان هو ياخد القرار هيكون بشكل سهل في الكونديشن اللي موجود ده؟ مستحيل. وهي دي الطريقه او هو ده السبب اللي بيخليني دايما طول ما انا موجود معاكم بتداول على على ال1 مينيت تايم فريم. لان الحركات على ال1 مينيت تايم فريم السعر فيه فولاتيليتي لما عن ما اتداول في ال15 دقيقه او في ال5 دقائق او في النص ساعه. كل الفيرمات دي كبيره جدا لفكره ان انت تاخد تريد. شوف لو السعر قدر ياخد القاع اللي موجود هنا ويحول الجاب دي لانفرجن، القاع ده خليني احدده لك، ويحول الجاب دي لانفرجن ريتريسمنت، لازم تثبت الجاب دي البولش كاركترستكس. الباي سايد ده الباي سايد ده الباي سايد ده هيكون ديتكتد او هيكون وجهه لحركه السعر.
الدهب محدد له المستويات بتاعته، مش عارف جابها ولا لا لسه. السيل سايد اللي موجود هنا ده ديتكتد للذهب. خلينا نشوف. خليني افتح ال 15 minute. طبعا الذهب ايه، كونسوليديت في الاول، ماركت ستراكشر شيفت، بيرش فير فاليو جاب، سيل سايد ليكويديتي، سمبل ايزي، بسيطه جدا، استهدافا للسيل سايد اللي موجود هنا. اخوي بيع ام شراء؟ انا بجد يا جماعه مش فاهم بجد يعني. سؤال غريب جدا يعني. فكره انك تخش لايف وتسال حد تقول له انا بيع ولا اشتري وتبقى واثق في كلامه بجد. يعني انا عمري ما شفت حد بيعمل كده غير الناس فعلا اللي هي بتكون فلوسها محروقه بالنسبه للاسواق. ما شفتش حد يعني بيعمل كده وبيكسب، ما شفتوش ابدا ده. لا يعني بيخش بيسال اي حد، يعني يشوف اي حد فاتح لايف، ايه يا جدعان الدهب بيع ولا شراء؟ نبيع ولا نشتري؟ الناسداك بيع ولا شراء؟ يعني انت بتثق في كلامه ازاي؟ بجد الله يعوم على دماغه اللي بيفكر كده بجد. لاحظ السعر نزل، خد السيل سايد اللي موجود هنا، صعد تريد للبرش فيرفيلي جاب اللي موجودة هنا، نزل خد القاع مرة تانية. السعر بيتعامل بشكل سلبي مع الجاب اللي موجودة هنا. طيب السعر بيتم تداوله داخل نطاق الديل اللي موجود هنا. شايف الديل ده؟ خليني احدده لك عشان تبقى فاهم انا بتكلم على ايه.
طول ما السعر بيتصرف بالشكل ده، السعر بيستهدف السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. لو السعر نجح ان هو ما يغلقش فوق الشمعة اللي موجودة هنا، شايف الشمعة دي؟ لو السعر نجح ان هو ما يغلقش فوق الشمعة اللي موجودة هنا، افهم كويس، السعر بيستهدف السيل سايد اللي موجود هنا. لو السعر اغلق فوق قمة الشمعة دي اللي انا بشير اليها، خليني اعمل لك زوم، فوق قمة الشمعة اللي انا واقف عليها دلوقتي، افهم كويس ان السعر هيعمل عليك ديب ريتريسمنت للاعلى. لذلك طول ما السعر بيتم تداوله داخل نطاق الجاب اللي موجود، سوري، داخل نطاق الويك او الديل اللي موجود هنا، خليني اعمل لك زوم، ومفيش اي اغلاقات فوق ال 50%، افهم كويس السعر بيستهدف السيل سايد اللي موجود هنا. خليني نبص على الجولد. السيل سايد اتاخد اللي كنت اتكلمت عنه هنا. لاحظ السعر بيتم تداوله داخل نطاق الجاب السلبية اللي موجودة هنا. ادوني ثانية واحدة.
طبعا انك تقرا الشموع بالمنظر ده وبالحركه دي او بالشكل ده، ده اكتر شيء بيكون مفيد ليك ونافع جدا جدا ليك. في ناس ما بتحبش الكلام ده، الكلام ده مضيعة على الوقت، الكلام ده ما بيجيبش فلوس. طيب تمام، ورينا هتجيب فلوس ازاي. ما هو انت لو مش عارف الماركت ده بيتصرف ازاي او بيتحرك ازاي، دي مشكلة كبيرة. دي مشكلة كبيرة، انت بتحط فلوس في شيء انت مش عارف اذا كان هيكسب او هيخسر. مش هتعرف تعمل فريم للبروبابيليتي او للاحتمالية. لذلك في ناس بتكون ملانة او زهقانة من الشيء ده، ما بتحبش تعمل ده، وده اكبر غلط. لازم تبقى فاهم كويس الماركت ده بيتحرك ازاي، ليه، بناء على ايه. السعر عمل ايه هنا؟ اغلقت على ال50% من الديل اللي موجود هنا، خد السونج هوي اللي موجود هنا. اخد بريفيوس ديلي لو الاس بي 500. بص يا ادميرال، انا فاهم انت عايز توصل ايه. عايز توصل ان في اس ام تي، مظبوط. امال. ما هو ده اللي انا قلته، هو ده اللي انا قلته. وانس ان السعر اغلق فوق ال50%، افهم ان هو هيعمل ديب ريتريسمنت. طبعا الشمعة اللي موجودة هنا، بس عشان الناس اللي مش عارفة، انا عندي لو، هاي، لور لو، هاي، والسعر نزل بشكل اجريسيف، خد القاع اللي موجود هنا. الشمعة اللي موجودة هنا دي عبارة عن ميتيجيشن بلوك.
ده للناس اللي مش عارفه ليه انا محدد الشمعه دي بشكل فيري سبيسيفيك للحركه. انا لحد الان ملاحظ ان السعر محترم البولش كونديشن اكتر من البيرش كونديشن. يعني السعر بيحترم البي دي اري اللي في شكل ايجابي اكتر من البي دي اري اللي في شكل سلبي. طيب عشان اشوف السلبيه لازم السعر يغلق عند ال 50% من الديل اللي موجود هنا. لاحظ السعر اغلق فوق ال 50% من الويك او الديل اللي موجود هنا. الطبيعي واللي انا عايز اشوفه لو احنا هنكمل في شكل برش ناخد ايقاع اللي موجود هنا مره تانية، ناخد اس سايد اللي موجود هنا اللي على ال 15 دقيقه، ده السايد اللي على ال 15 دقيقه، ما اشوفش السعر ياخد القمه او السوينج هاي اللي موجوده هنا.
خلينا نشوف الدهب عمل ايه. لاحظ ان السعر هنا بيعمل ريتست لنفس الويك اللي موجود هنا. لاحظ الحركة من بدايتها، السعر عمل بمب للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، السعر تفاعل مع البريكر اللي موجود هنا، السعر عمل ريتريسمنت للجاب اللي موجودة هنا مرة، التانية نزل، مرة تالتة نزل، حول الجاب دي لريكليمد بيرش فير فاليو جاب. من بعد ما السعر حولها لريكليمد بيرش فير فاليو جاب بالشكل اللي انت شايفه ده، السعر نزل بشكل عدواني للاسفل، خد القاع اللي موجود هنا، ساب لي الميتيجيشن بلوك اللي موجود هنا، السعر عمل له ريتريسمنت، والسعر حاليا بيتم تداوله داخل نطاق الويك او الديل اللي موجود هنا، استهدافا يعني اقل حاجه القاع اللي موجود هنا.
حقيقي الواحد خلقه ضيق جدا جدا في الحركات الضعيفة دي. مملة، مملة. زي ما انت شايف السعر خد القاع اللي موجود هنا. خليني اسألك سؤال، خليني اسألك سؤال. آه بناء على المعلومات اللي موجودة قدامك هنا على الشرط والبي دي اريز اللي موجودة هنا، كم عدد التريد اللي انا وضحتها؟ طبعا بين قوسين انا مش بقول لك تاخد التريد دي، بين قوسين انا بوضح لك فكرة حركة السوق بناء على المعطيات اللي انا قلتها لك. يعني مثلا هنا من القمة السلسايد اللي كان موجود هنا، الجاب اللي موجودة هنا، اول ما السعر حول الشمعة اللي موجودة هنا، البريكر الشمعة اللي موجودة هنا، قلت لك الجاب اللي موجودة هنا دي دايركت للسلسايد اللي موجود هنا والجاب اللي موجودة هنا. قلت لك وقتها دايركت الستوب بتاعك، او مش الستوب بتاعك، الستوب بتاعي لو انا هتكلم عن نفسي، السعر ما يوصلش عند الاغلاق بتاع الشمعة اللي موجودة هنا. هل السعر صعد وصل للاغلاق بتاع الشمعة اللي موجودة هنا؟ لا. والسعر نزل دايركت خد السيل سايد اللي موجود بالشكل ده، الجاب الايجابيه اللي موجوده بالشكل ده. طيب الجاب اللي موجوده هنا بالشكل ده لسه سايد ليكويديتي اللي موجود هنا، دي كانت تاني فكره. لاحظ الجاب اللي موجوده هنا اول ما السعر وصل هنا قلت لك الاغلاق ده برش، قلت لك السعر هنا هيتوجه لسه السايد اللي موجود هنا. مش عايز اشوف السعر لو هيغلق خارج الداء، خليني اغير لونها. قلت لك لو السعر هيغلق خارج الجاب اللي موجوده هنا مش عايز اشوف السعر يرجع للجاب دي مره تانية، وبالتالي من الجاب اللي موجوده هنا دايركت لسه السايد اللي موجود هنا. دي كانت فكره التريد الثانيه. السعر دايركت لازم ما يوصلش للقمه اللي موجوده هنا، باي ديفينيشن ان ده هيكون الستوب لوس بتاعك، وده هنا التارجت بتاعك، وده هنا الانتري بتاعك. طيب هنا وانس ان السعر وصل للجاب اللي موجود، سوري، وانس ان السعر وصل لل اسمه ايه ده، الميتيجيشن بلوك اللي موجود هنا، السعر نزل تريد ليه. قلت لك لو السعر اغلق تحت ال 50% من الديل اللي موجود هنا، خليني اعيد كلامي عشان اقوله لك بشكل مرتب زي ما اتقال بالظبط. قلت لك لحد الان لما السعر كان هنا قلت لك انا عايز اشوف السعر يتحرك باتجاه السيل سايد، الاغلاقات اللي موجوده هنا اغلاقات ايجابيه. وانس ان السعر يغلق تحت ال 50% كده الاغلاق اللي حصل هنا ده كان اغلاق سلبي. يعني ايه؟ يعني من اغلاق السعر تحت الديل اللي موجود هنا عند ال 50% دي بالنسبه لي تريد دايركت لسه السايد اللي موجود هنا، ووقتها قلت لك لازم السعر ما ياخدليش القمه اللي موجوده هنا. كان فكره تريد دول 3 في قد ايه؟ في اقل من ساعه 41 دقيقه. كل ده بناء على فهمك للماركت ستراكشر، للمايكرو ستراكشر، وللماكرو ماركت ستراكشر. عشان كده كان حد بيقول في حد يقدر يعمل كولينج للماركت على ال1 مينيت شمعة بشمعة. طيب تمام، انا موجود يلا لايف كاندل باي كاندل على ال1 مينيت تايم فريم. لو يقدر يعمل ده لايف يلا انا موجود.
تمام. انا بتمنى تكونوا اتعلمتوا حاجه جديده النهارده، وبتمنى اكون ملهم بالنسبه لكم النهارده من حيث حركه الماركت. ان شاء الله بعد العيد كل سنه وانتم طيبين، وربنا يجعل ايامكم كلها خير وسعاده كده يا رب. بعد العيد هنرجع بقى للماركت بشكل لايف ان شاء الله. متفقين؟ انا بتمنى لكم التوفيق. الله يخليك يا ادميرال وانت طيب. انا بتمنى لكم التوفيق ويومكم سعيد ان شاء الله. السلام عليكم.